السلام عليكم، شلونك نظري؟ وعليكم السلام، اهلين ام عبدو. لك انت ما في بقلبك رحمة؟ عم تضرب الولد بالشارع؟ هاد ابني وما حدا له علاقة بيناتنا، وبدي أربيه. مين هاد؟ واحد عم يضرب ابنه بالشارع. ممتاز، خطر ببالي فكرة. أبها. يا ستي بكرة بس رحنا لعندهم سجلنا وبلشوا يطبخوا، بخليهم يلتهوا بالطبخة، بتسلحب على محلي على غرفة القعدة، باخد كلمة السر والإيميل تبعات مذاق، بنصير نحن مننزل عليها. شلون بالله؟ فكرة جهنمية. ياي لك ام احمد، نحن من ايمت بنسرق؟ بعدين مو على اساس ما بتسكتي على الغلط؟ كنت عم تعملي لي مواعظ وحكم؟ حرام، هي سرقة. حتى قناة اليوتيوب إذا أخذناها بتكون سرقة؟ طبعا سرقة سرقة، وهي جات إبرة. لا إذا هيك أعوذ بالله ما برضى، مالي خبر، خليني أم عبد المعضلة أنا. طب أنا في عندي فكرة أحسن من فكرتك، إيش رأيك نحن نفتح قناة لنا أنا وأنتي؟ نطبخ كمان؟ لا مو طبخ، لكن شو؟ يومياتنا، حياتنا كلها سينما. أم عبد الضبضبي، نحن سينما؟ قصدي عنا كتير قصص نحكي فيها. يا جوجو شوفي من على الباب ماما. حاضر ماما. السلام عليكم، شلونك يا حلوة؟ أهلا وسهلا خالي، تفضلي. وين ماما؟ الليلة جارتنا الجديدة بدها تسلم عليكي. أهلا وسهلا، تفضلي جارتنا. الله يزيد فضلك، أنا جارتكم الجديدة أم أمير بالطابق الثالث. ميت السلامة، بعرفك أختي أم أحمد، جارتنا بالبناية مقابلنا، ومحسوبتك أم عبدو. والنعم منكم أم أحمد وأم عبدو، تشرفت بمعرفتكم. إلنا الشرف النظري. اي والله انتو مو انتو ام احمد وام عبدو اللي بتطلعوا قناة مذاق؟ شلون عرفتي؟ ولو هل يخفى القمر؟ عرفتكم من صوتكم. يي الله يسلمك. قلت لحالي بيتك يا ام عبدو فرجة، اكيد بتشتغلي باليوتيوب مو مشهورة، شلون بده يكون؟ بسم الله. اتصل الكهرباء. تفضلي القهوة خالي. يا أخي حتى فناجين القهوة غير. يوتيوبر شلون بده يكون يعني؟ بسم الله، روحوا الفناجين كمان. ولا فستانك يا أم أحمد، إيه تحفة، أكيد من بلاد برا. حسبنا الله، راحت أم أحمد. وين أم أحمد؟ قالوا لنا هي هون، الزلمة مشتكي عليها، قال ضربته هو وابنه بالشارع. ضربته؟ كذاب، أنا ضربته؟ هو كان عم يضرب ابنه وانتو صدقتوه؟ خدوه وروحوا، الله معكم. ما شاء الله، وعم تعطي أوامر من عندك؟ تفضلي معنا على المخفر. شفت يا سيدي، قلت لك مشرينية ولسانها طويل. تكذب كمان؟ ولا كذاب يا سيادة الشرطي. امشي قدامي، بالمخفر بنعرف كل شي ومبين مين الكذاب ومين الصادق.